عندي حاجه، ما نستشفاش في الحبس، ما نستشفاش في المرض، ما نستشفاش في الموت، parce que هاد الصوالح ما يقبلهم حتى واحد. لا يطلق السراح كاع المغبنه ويشافي كاع المرضى ويسهل كاع الناس ان شاء الله. 2 جونفي ندير 50 ans، 50 عام، نص قرن. الله يكبرنا على فراش الطاعة ان شاء الله. بخالك وليداتك. ما باقيليش قد اللي فات، غادي نحبس هذا الفن، نلهب ولادي ça y est. حسوا لهم الدنيا، شوفوا نعيشوها خطره ونموتوا خطره، نعيشوا خطره ونموتوا خطره. وماشي الجوع اللي يقتل ولا الراجل كي تكمل معاه مراة يقتل ولا هاني طلقت انا 27 10، normalement راني في السبيطار تاع المهابيل. c'est vrai. راجلي بديت معاه وطلعت معاه وانا بنيته وانا ياكل واحد اخرى، كون هبلت ولا كتلت ولا راهي فيا. بصح انا قابله بقدر الله، ربي كتب لي راني عايشه ما متش، راني ناكل نشرب الحمد لله. وليت كي نوض الصباح نفتش روحي نقول راني عايشه الحمد لله يا ربي. خير موت الخير وربي يلمشملك. فيش كاع قالت لك تحبسي الفن ديري live باش ما نسوكش. لا ندير live، قلت لهم شوفوا، قلت لهم كاع اللي دخلتهم في حيط وكاع اللي تبعوني وتبعوا العشق وبكاو على غنايا، كاو نهضروا الصح. كان دير دابز مع صاحبها دير غنيتي، كان يتناقل مع صاحبتها دير غنيتي، كاين شحال من الناس دخلوا في حيط على جال. كي ندير ال live غادي نردكم لطريق الصح. يهضر ها parce que كاع اللي غنيتي دير. ونقول لكم سمحوا لي، غادي نجيب عمره ونجيب وغدوه توقفوا لي في ديك الدار تقولوا خير هي سبابي نتابعكم في الحياة. بصح انت غنيتيهم quand même. نقي غنى نقي خيره، ما فيش ديك. بصح quand même نهضر مع les fans تاوعي ونقول زعما السماح بيناتنا. كاين اللي على بالك، كاين اللي طلقت مع راجلها بغوليتي، كاين اللي كل واحد وعقليته. زعما ما قلتيش كاع les soutiens روح ناخذ. والله ديروا النية الشيرات، ديروا ما تبعوش الغناء، تقعدوا تشكلوا تبعوا في غناء، تقولوا هادي شكالت وعندك شكال، دخلوكم في حيط. تقولوا لي انا عندك لا عندها شي راجل مسكم، قلت لك دمرتينا خيره خيتي. لا عندها شي راجل مسكم متسكم، لا دمرتك عمري قولي لي. زعما خيره الغناء تاعك touché. واه بصح انا des fois كاين شي كي نسمعوا غنايه متاثرين بغنايه، c'est vrai انا كاع اللي غنيتها راني عايشه تهضر، سبحان الله. هضر مع هذا سكت. mais لا كاين des fois ماشي كاع رجال كيف كيف وماشي كاع نساء كيف كيف، كاين اللي تشك في راجلها وراجلها عاقل، كاين ديروش على الغنى راه يصدمكم في حيط ولا تسمعوا هذه قالت لا دير هاك ولا دير هاك. انا نقول لكم الدنيا هذه ما كان والو، والله يا الشيله الدنيا هذه ما بقى والو، صاير بقى لا غنى ما بقى والو، وبقى يدير الخير في عمره يركب صلاته. شفت سبحان الله راهم يبانوا واحد العلامات ورانا في الفان تشيلات والله. واحد يكذب غير صلاته، شوفوا الصلاة ما كاينش كيما الصلاة، نقسم لكم بالله تكونوا غاديين في طريق تديكم لطريق. انا كاع الناس يقول لك خير راني في باري في كباري، لا والله ماني خدامه في كباريات، ماني ندور في كباري، في داري مع وليداتي الحمد لله. جاتني خدمة كاع على الروح ما جاتنيش، قلت لكم ما باقيش قد اللي فات غادي تخلعوا، غادي نجبد جبده ما تامنوش. ادعوا لها البنات الله يكملها الشهر، نتمنى حاجة خير. بصح ندير live معاكم، نهضر معاكم، تقصوني، نقول لكم، نعطيكم، ننصحكم. انا اللي نقولها لكم تهلاو في رماركم صحتكم، والدنيا فانيه ما كان والو، والصلاة تعطوا حق ربي برك، تعطوا حق ربي، ربي هو غادي، هو اللي غادي يحاسبنا، هو اللي كلش. عطوا حق ربي غير الصلاة. شوفوا كي تكونوا تصلوا ديروا اللي بغيتو، كاش اللي يحكم فيكم، ربي هو اللي غادي يحاسبكم ماشي العبد. هذا ماك.